اهلا وسهلا ومرحبا بكم. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم فيديو متنوع. قبل بغيت نشكر بزاف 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 البنات اللي كيخليو لي الميساجات ديالهم وكيسولوا فيا، كنشكركم بزاف. وكما كتشوفوا اليوم ان شاء الله غادي نبدا معكم الفيديو من الصباح، يعني من الصباح. بالحق غادي نختصر شوية، كل حاجة غنصور لكم منها شوية، لحقاش غادي نخرج وغادي نخرجكم معايا. غادي نصور فروس، غادي حاطين داكشي واعر، يعني مع دابا الاعياد وداكشي تحطوا شي حاجة اللي زوينة وبثمن مناسب. المهم غادي نفطر وغادي نسالي وان شاء الله وغادي نخرجكم معايا. دابا تيبان بحال الليل، هو راه النهار غير حيت كاين الشتا وكاين الضبابه تيبان بحال تنصور بالليل، انا تنصور في الصباح. المهم تشوفوا الدنيا كلها كيبان لكم الضبابه والجو في شكل، ولكن الحمد لله الجو زوين. كما كتشوفوا هذا العسل هذا اللي وريتكم راه عسل حر زوين، هو اللي كنشري بزاف. كاين واحد النوع ديال العسل اخر حتى هو، حتى ان شاء الله حتى المرة اخرى ونصوروا لكم، حتى هو زوين حتى هو حر. المهم كاينين هاد الجوج ديال الانواع اللي كيعجبوني. هذا شوفوا هذيك مع كانت باقا جديدة عاد كنحيد لها في الخيط ديالها. عندي جوج ديال هاد البلاطويات، شريت الاول وعجبني وزدت هاد الثاني، يعني كنحتاجهم بزاف. وهاد الكوكيز هذا حتى هو زوين، عاد خديته من Sam's Club. فيه جوج ديال البلاطويات كما كتشوفوا الفوق، هذا الاول والثاني، يعني بثمن مناسب، كيدي واحد المدة بثمن مناسب. بالنسبة لأنا الصراحة عجبني هاد البواطه ديالو ديال الحديد، قلت صراحة زعما تبقى عندي باش نولي ندير فيها هكا لا صيبت صابلي وداكشي ولا شي حليوه باش تحافظ ليا على الصابلي، حيت هاد البواطه ديال الحديد بحال الشكل ديال النيدو بحال هكا تيكونوا زعما تيتسدوا، ما تيخلوش داك البرد يدخل الحلوة، تيبقى مزيان. صافي هادشي اللي كاين. بالنسبة لهاد الكوكيز هذا راه موجود في اشكال وانواع، ما كاينش غير هاد الاشكال، كاينين اشكال اخرين. راه دابا موجود كما قلت لكم، خديته من Sam's Club وتقريبا واحد $15، يعني ما غاليش بزاف، وصراحة عجب ولادي بزاف. هادشي اللي كاين. صافي هنا كما كتشوفوا طيبت البيض وحطيت الخبز ديال الدار، كنت سخنته في البريصه وحطيته هاد الكوكيز هو اللي شفتو. صافي تيكون هذا هو الفطور ديالنا. ومن بعد ان شاء الله غادي نخرجكم معايا، صراحة غنديكم معايا كما قلت لكم الروس، غادي نشارك معكم الفيديو اللي صورت تما. الصراحة اللي بغى يشري الماعن يشريهم في هذا الوقت هذا، بالحق ما غاديش زعما ما بقاش كما في الاول. فاش يلاه كيقرب العيد ديالهم تيحطوا الماعن بزاف، دابا واخا كاين ولكن ماشي بداك الكمية. لحقاش هاد النهار اللي صورت معاكم مشيت وخديت منه، تقديت شي حاجة ديال الماعن، دابا نصورها لكم ان شاء الله، غادي نشارك معكم شنو شريت. وبقات شي حاجة ما خديتهاش وضراتني في راسي، قلت غدا خصني نرجع ناخذها، ورجعت باش ناخذهم ما لقيت والو. لقيت ولكن ما لقيتش داكشي اللي كنت باغا، يعني لقيت حوايج اخرين. كما قلت لكم ملي تيقربوا الاعياد فتيبقاو يحطوا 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 يعرموا. انا لدرجة مني مشيت الماعن تيطيحوا حاطين شي فوق شي فوق شي، ما لقاو فين يحطوا. مع حتى الناس كيجيو كيبداو يقلبوا كيبقاو يرونوا. صافي دابا تشوفوا معايا كيفاش دايرة الدنيا تما. ها اللي قلت لكم، شوفوا شي فوق شي فوق شي، ومازال بلاتي تندور للجهة الاخرى. شوفوا هاد بحال الصواني، الصينيات او لا بلاطو، شو كيدايرين فنين هادو، عجبوني. بالنسبة للبنات اللي ما جابتش معاها البلاطوات من المغرب فهادو زوينين ورخاص، $10 شكل اللي بغيتي، يعني ثمن زوين. وكاينين اشكال وانواع، راه كاين بزاف ومازال لتحت راه باقي مخشي الاشكال. المهم زوينين بالنسبة للبنات اللي جايين جداد ولا او البنات اللي قدام وبغاو بحال هكا شي فاش يحطوا زعما الاتاي وداك الشيء، هادي تجي فيها زوينة. البراد والكيسان يجوا غزالين، شوفوا الدنيا كلها مرونة. المهم راه مازال غادي تشوفوا معايا تبارك الله، حاطين اشكال وانواع وشي حوايج زوينين. هادي عندي بحال هادي، هاد البلاطو التحتاني وهذوك زليفات الصغار. دايرة 11 تقريبا 12 دولار، زوينة ديال العود. كاين صراحة فهاد كما قلت لكم فهاد الوقيته تتلقاي شي حوايج زوينين وتيكونوا في بلايص بثمن اللي شوية غالي، كتلقاوهم هنا بثمن زوين. يعني اللي بغى يشري في هاد الوقيته هادي. شوفوا هذه شحال فنه ديال الحلوة ديال شحال من حاجة. بالحق هذه اللي قلت لكم رجعت وما لقيتهاش، هذه كاينه في هذا اللون وكاينه في لون اخر. المهم دابا نوريها لكم. شوفوا دايرة 7 وقولوا 28 دولار، ولكن راه كبيرة صراحة زوينة بزاف، ما لقيتهاش. هادو كانوا حاطين وحده هي في هاد الذهبي هذا. صافي كما قلت لكم. ورجعت واحد البلاطو ديال الزاج فن زوين بزاف، رجعت وما لقيتوش. دابا انا خديت شحال من حاجة، دابا نشارك معكم ان شاء الله فيديو اخر. قلت لكم الفيديو غيجي طويل، ما غاديش نشارك معكم كل شيء شنو داز في النهار، يعني غنشارك معكم غير النص، ونقدر النص الاخر نشاركو معكم فيديو اخر، لحقاش كيجي صعيب في المونتاج. فيديو فيه ساعة ديري ليه المونتاج كيجي صعيب بزاف، يعني غير 15 دقيقة ولا 20 دقيقة وكتوحلي معاه في المونتاج. فقلت ما غاديش زعما نلوح لكم الفيديو كامل، فدرت لكم غير النص ديالو. صافي كما كتشوفوا، وقلت اللهم نلوح لكم النص ولا نبقى نتعطل عليكم، لحقاش هاد زعما دابا ما بقيتش مساليه، ما بقيتش باركه غير في الدار، زعما ما عندي ما يدار وداكشي باش نبقى ندير المونتاج على خاطري. فمؤخرا خدمت وداكشي، ما بقاش عندي الوقت باش نصور، ما بقاش عندي الوقت باش ندير المونتاج يعني. وانا الصراحة ما بغيتش نغبر عليكم في مرة، ما نقول صافي زعما صافي غادي نسد اليوتيوب مرة، صافي دابا مبقيتش زعما غادي نبقى نصور وداكشي. فقلت غادي نبقى نلوح لكم مرة فيديو ولا والو، اللهم قليل مداوم ولا كثير مقطوع. فما غاديش نحيد اليوتيوب زعما نغبر عليكم، لحقاش الصراحة اليوتيوب عزيز عليا، وعزيز عليا نبقى هكا مرة نصور فيديو. واخا شي مرات كيجيني واحد الافكار ديال صافي، يعني ما عندي ما نبقى ندير في اليوتيوب وداكشي، ولكن كنقول اعوذ بالله باش تراجم. لا اليوتيوب انا اصلا كيعجبني نبقى هكا زعما الوقت اللي يكون عندي خاوي ولا شي حاجة نصور لكم شي فيديو وندير لكم المونتاج وداكشي. فصراحة ولفتكم قسما بالله العظيم، يعني من ناحية المادة وداكشي، يعني اليوتيوب راه كلشي ولا عارف انه زعما ما بقاش فيه الفلوس الا دوك الفيديوهات ديال الفضائح وداكشي. يعني كفيديو عادي بحال هكا راه زعما ما تيدخلش فيه فلوس بزاف، يعني تقدر بلا ما نبقى ندخل لكم في التفاصيل تقولي بقيت تشكي علينا. المهم يعني ولفت زعما نبقى مرة نلوح لكم فيديو، حتى نتوما ولفتوني وانا ولفتكم. ايوا هادشي اللي كاين. فبالنسبه كما قلت لكم مازال غندير فيديو اخر ونشارك معكم المشتريات ديالي، ونشارك معكم بزاف ديال الحوايج ان شاء الله. هادشي اللي كاين. المهم اليوم زعما فاش جيت كان داكشي زوين، واخا كان داكشي مرون وما مرتبش، لحقاش هاد الايام تيكونوا سطورات عامرين. هاد البلاطو اللي قلت لكم عجبني، كاين الكبير والصغير ديالو، ومني رجعت نهار الثاني ما لقيتهمش هما، وهذيك اللي وريتكم في الاول صراحة كانوا عاجبيني. كما قلت لكم مع الناس كتشري بزاف بزاف، هما خصوصا في هاد الاوقات ديال الاعياد كيبقاو يشريو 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 ما تيساليوش، وتيكونوا الروينه، ومني مثلا ما تيبقاش داكشي مرتب، يعني ماشي بحال في الايام العادية كتلقاي شي فوق شي فوق شي، يعني ما عندهمش مشكل. صافي شوفوا هذا البلاطو عندي بحاله وانا جبته معايا من المغرب، شوفوا هنا زوين، كون زعما ما كانش عندي بحاله كون خديته. زوين هكا ديال بريريد وثلاثة الكيسان ولا 4، صراحة زوين ورخيص، 9 دولار يعني رخيص بزاف، وما كي بحال هاد الشكل ما كيصديوش. شوفوا هاد القميجه كنت خديتها الخدمة ديالي، فتا هي صورتها لكم، يعني عادية ماشي شي حاجة غير ديال الخدمة. هادشي اللي كاين. المهم نخليكم مع الفيديو. وبالنسبة ليا شي لقطة مهمة، شوفوا هادو ديال الهند، هادو بحال هكا ديروا فيهم هكا داك الشوكولا او لا كاين اللي يدير فيهم السكر واتاي. المهم عجبوني زوينين، هما ماشي بلاستيك، داكشي علاش ما خديتهم، زعما كون كانوا بديع ولا زاج كون خديتهم، ولكن بلاستيك داكشي علاش ما خديتهمش. المهم نخليكم كما قلت لكم ونرجع لكم ثاني. شوفوا حتى هذا البلاطو فن، هذا الشكل ديالو مختلف، يعني زوين بزاف. الثمن ديالو 15 دولار، يعني متوسط، ما كبيرش الحجم ديالو وما صغيرش، يعني حجمه متوسط. وهادو راه هاد الشكل هذا منه بزاف كتير، حتى هذا كاين موجود. شوفوا الثمن ديال هادو شحال زوينين. هادشي كله اللي كنوريكم ما بقاش، رجعت ما لقيت حتى حاجة. بحال هادشي تيكون الثمن ديالو رخيص والشكل ديالو زوين ما تيبقاش، يعني كل مرة تيكون حاجة في شكل، وكل مرة وانتي وزهرك تقدري تلقاي تقدري ما تلقايش، انتي وزهرك. يعني الواحد لا لقى شي حاجة وكانت عاجباه فمن الاحسن ياخذها، ما يبقاش يقول حتى رجع حتى رجع حتى رجع. يعني الا لقى شي حاجة وهي عاجباه ياخذها، لحقاش كل مرة تيكون شي حاجة في شكل، كل مرة شي حاجة جديدة، ما كيبقاوش يجيبوا نفس النوع، يعني داكشي اللي عندهم كيسالي يقدروا يجيبوا حاجة اخرى. فهمتوني شنو قصدت؟ هادشي اللي كاين. شوفوا معايا حتى هاد البلاطوات هادو شحال زوينين. هادشي كلشي ديال الهند، كتلقاو مكتوبة فيه الهند، كلشي. شوفوا هادو فنين، دايرين 6 دولار 49، زوينين هادو هكا في الحطات، ديروا فيهم بريوات، بزاف ديال الحوايج غزالين. والمهم كل حاجة كتلقاوها بثمنها. شوفوا البلاطو داير بحال الشكل ديالو بحال الدحاس، ما عرفتش واش دحاس او لا. المهم حتى داك الذهبي ديالو بحال النحاس صافي. كاينين هاد ديال الشمع ديال الكريستال، زوينين هادو غزالين صراحة زوينين صافي. هنا هاد البلاصة ديال الشموع والروائح، شوفوا هذا عجبني بزاف، هذا عود الند، ودايرين لك هاد اللي بالاحمر فيها وريده، هذيك فين كتخشي العود الند، يعني زوينة. حتى الريحة ديالو زوينة صافي. هنا اشكال وانواع ديال الشموع، الشموع راه ديما زعما موجودين هنا، اكثر شيء كيهتموا بهم الشموع، ديما حاضرين، هادشي اللي كاين. المهم الفيديو طويل شوية، ولكن قلت زعما زوين فيه داكشي. اكثرية البنات تيبغيو بحال هاد الفيديوهات ديال المشتريات، تيبغيو الفيديوهات ديال الماعن، لحقاش شحال هاديك تكلح بزاف الفيديوهات ديال هكا كنمشي نصور في شي store ولا شي حاجة، كانت المشاهدة ديالهم طالعه، يعني البنات بزاف تيقولوا لي كثري لينا من هاد الفيديوهات كثري، وانا المشكلة ما كنبغيش نمشي نصور. شوفوا على حاله، لحقاش تيكون لا مشيت كنصدق شاريه شي حاجة، يعني الماعن عاوتاني ديك البلية ديال الماعن خايبة. شوفوا هاد الكيسان خديت بحالهم، عجبوني بزاف هادو زوينين، خديت بحالهم دايرين وقيلا 6 دولار، 6 دولار الواحد. خديت بحالهم بالحق، خديت غير 6، ندمت علاش ما خديتش 8. الا عاودت رجعت مرة اخرى ولقيت شي جوج اخرين، حيت احسن حاجة الواحد تشري 8 من الحاجة، كتشري 6 يعني 8 احسن حاجة. اي طباصل اي حاجة بغيتي تشري 8 من الاول، تشري 8. انا شريتها 6 ومن رجعت ما لقيتش، بغيت نزيد ما لقيتش جوج اخرين، فقلت صافي خليتها نتصادف معاهم مرة اخرى ولا شي بلاصة اخرى ونزيد جوج، هي 8. شوفوا كما قلت لكم راه حاطين شي فوق شي، يعني هذوك اللي خدامين تما مساكن عياو بيستفوا، ولكن في الاخير تغلبوا صافي، ولا كيبان لك عرفتي الروينه. المهم راه ضربني البرد، لا سمعتوا صوتي مبدل، راه ضربني البرد. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم غادي نكمل معكم الفيديو طويل صراحة، ما لقيت ما نقول، كنبغي نهضر تقادت لي الهضرة. شوفوا هاد الكيسان زوينين حتى هما صراحة، كاين ويتشرى الصراحة داكشي زوين. هاد الكيسان حتى هما موجودين غير هما، وهادوك اللي اللي الفوق حتى هما كاينين حتى وحدين اخرين ديال التحليات فنين ودايرين ليهم ثمن رخيص. هذه ما عرفتش شناهي هذه، واش الغطا ديال الزيت، ما صراحة ما عرفتش شناهي هذه. المهم حاطين منها 3، ما عرفتش شناهي، صورتها لكم صافي باش يجي الفيديو شوية هكا تلقاو بتشوفوا. شوفوا على حاله، شوفوا الارض كلشي مشتت. كاينين هادو حتى هما زوينين صراحة، هادشي ديال الزاج كيكون زوين، كيكون حتى الشكل ديالو زوين هكا في الصابلي، في اي حاجة بغيتو ديروا فيه حتى تيجي الشكل ديالهم زوين صافي. هذا هو الفيديو ديال اليوم. شوفوا الروينه الصراحة الله يحسن العوان ديال هادوك اللي خدامين تما، صراحة صعيبة هكا الناس كيشريو كيبقاو يرونوا، ولكن مساكن هادوك اللي خدامين تما هما اللي تيبقاو يضربوا في تماره، وهذا الشيء على طول النهار، على طول النهار هما تيصايبوا الاخرين تيرونوا، حيت روس قريب لي الخدمة في الخدامة انا، فديما كنت كنمشي نشوف هكا شنو جايبين شنو. بالحق كما قلت لكم الواحد كاع ما يبقى يعمر راسو بزاف بالماعن، لحقاش كيبقى يشري ويحط ما عنده ما يدير بهم، لحقاش اصلا هنا ما كيكونوش الضياف، ما تيجيوش عندك غير الا بغيتي تمتعي بهم انتي هكا ملي تيكونوا الوليدات ومثلا راجلك جالس يعني ما خدامش، كتمتعوا تحطوا ماعنات زوينين، ماشي الانسان يبقى ديما يشرب وياكل في ماعن العاديين والضياف نخبيو لهم ماعن زوينين. فمره مرة هكا كنجبد ماعن زوينين تنحطهم زعما تكونوا هكا في باركين كاملين في الدار كنجبدهم، وما باقي كلشي الصراحة. حطاها في البلاكارات، حتى دوك اللي جبت من المغرب ديال رمافات غير من العيد العيد تنجبدهم، هادوك صراحة ما تنجبدهمش بزاف، يعني كثرة الماعن بلا فايده، وخصوصا هنايا ما تيجي عندك حتى واحد، خيبه، ضايع الفلوس صراحة. مازال ملي تتكوني مثلا في المغرب وداكشي تيجيو عندك الناس الضياف، العيد تيتجمعوا عندك العائلة، ماشي بحال هنا. هنا ما شافك حد، غير اللي فيه هاد البليان المشكلة ما تحيدش منه. دابا هاد الهضرة اللي تنقول خصني نقولها بعدا راسي، ولكن انا تنقولها لكم نصحكم نصحكم لله سبيل الله، نصحت راسي. وهنا كما كتشوفوا جيت صورت لكم الملابس ديال الوليدات الصغار. صراحة ما كفانيش الوقت باش نبدا نصور لكم كلشي، لحقاش تعطلت في التصوير ديال الماعن. فجيتي هنا البلاصة ديال الوليدات الصغار، كاينين الحويجات زوينين ورخاصين، ما فيتينش 14 دولار، 10 9 8. كاين شي لبيسات كتلقاوهم بربعة، على حساب كل حاجة على حساب. المهم داكشي زوين ورخيص كما كتشوفوا. صافي. المهم راه بلاصة كبيرة، جيت هنايا لبلاصه الوليدات الصغار، صافي صورت لكم لقطات، يعني ماشي تا لقطات، صورت لكم شوية ومشيت. هنا هاد السويكات هادو ديال الوليدات الصغار زوينين ديال البنيات، رخاصين بزاف، دايرين وقيله 5 دولار الواحد، 6 دولار الواحد. زوينين فنين البنيات، البنات تيحمقوا على السكان، هنا كاينين رخاصين. صافي هادشي اللي كاين. دابا غنرجع للدار وغادي نصور معكم واحد مورقه بالكريمه، كتجي زوينة بزاف بزاف وسهلة، غير هي كتبغي تكال باردة. المهم هنا خديت الجبن فيلادلفيا، خديت غير وحيده، ضفت ليها نص كاس اولا كاس لاروب ديال السكر، شوفوا الحلاوة اللي تتبغيو. من بعد غادي نطربهم مع بعضهم مزيان كما كتشوفوا. صافي حتى كيولي كريمي. من بعد غادي نقول لكم شنو غادي نضيف ليه. صافي هنا غادي نزيد كاس ديال الكريمة، كاس صغير ديال اللي كنشربوا فيه اتاي. المهم الكمية على حساب نتوما قداش المول عندكم. صافي من بعد غادي نزيد بيضة وحده، الفاني، معلقه ديال الخميره، عفوا الدقيق، معلقه ديال الدقيق هو اللي تيخليها كتجمع. هنا معلقه ديال النيدو اختيارية، ما ديروش. صافي كنطربوا الكريمة مزيان مزيان. هاد الكريمة راه كطيب، داكشي علاش درت فيها بيضة، غادي كطيب وكتولي والشكل ديالها شنو نقول لكم كريمي، ما كيبقاش هكا كيقصاح. انا نوريكم في الاخير. صافي هنا خديت الورق الفيلو، الورق الفيلو اللي ديما كنشارك معكم، هو اللي كناخذ ديما، راه شاركت معكم بزاف ديال الفيديوهات. صافي غناخذ ال moule، غادي نبقى ندهن كما كتشوفوا، ندهن الورق ونحط بالزبده والزيت ونحط في ال moule. غير كل ورقة كنثنيها على جوج كما غادي تشوفوا. كندهنوا ال moule هو الاول، ال moule ديال الحلوة اولا moule طويل، ديروا اي moule عندكم، يعني اي moule ديروه. كما كتشوفوا كندهن وكنثني الورقة على جوج، بحال كنطويها على جوج وكنحط في ال moule. غادي نبقى نكمل حتى نكمل الورقات كاملين اللي عندي بنفس الطريقة. كنبقى ندير في كل بلاصة خاوية، كندير حتى كنغطي هذاك ال moule كما شفتوا. صافي من بعد كندير الكريمة ديالي، شوفوا كيفاش كتكون. من بعد ما طيب راه غادي تتقصاح، يعني كتولي كريميه ولكن رطبه وشاده في راسها. صافي من بعد غادي نقطع الجوانب، بغيتو ما تقطعوهمش وترجعوهم من الفوق رجعوهم، اولا بغيتو مني تقطعوهم وتساليو تفرتوهم هكا هكا كتزين من الفوق وغيطيب كلشي اللي بغيتو. انا ما غاديش نديرهم كما شفتوا، قلت لكم زعما بغيتو تقطعوهم وتعمروا بهم الفوق عمروا، بغيتو غير تنوا الورقة بلا ما تقطعوها تنيوها. انا لا، انا نخليوها هكا، غادي ندخل زعما الطيب. من بعد كنكون مصايبه هاد ال sirop باش غنسقيها، كاس ديال السكر مع كاس ديال الماء. والحامض وال vanille وكنديرهم يطيبوا، تيكون قد السكر قد الماء وال vanille والحامض كما قلت لكم، وكتبقى طيب حتى كتقال. من بعد ما طابت ليا هاد المورقه كتشوفوا هنا باقي كتبرد عاد كتقصح، هنا راه باقا شوية ملي كتجبدها من الفران كتكون باقا شوية. المهم غنزينها، انا بانوا لي الجناب باقيين خضرين غادي نرجعها طيب. نتوما لا كانوا الجناب عندكم محمرين بلا ما ترجعوها تحمر، يعني كي كتجبدوها كتزينوها بال pistache او اللوز وكتسقيوها ما كترجعوهاش. انا بانوا لي الجنيبات ديالها باقيين شوية ما محمرينش فرجعتها. ملي كنجبدو المورقه كتكون هي سخونة، وال sirop ضروري خصو يكون بارد باش ما تعجنش ليكم، ال sirop خصو يكون بارد وهي سخونة صافي، اولا العكس صافي. من بعد كما كتشوفوا تيكون هذا هو الشكل. ضروري خصنا ندخلوها تبرد على الاقل ساعتين اولا ساعة على حساب. انا صراحة درتها ولكن ما غاديش نرجعها تبرد حتى الغد اللي عاد غادي نقطعها. انا درتها في العشية ولكن ما غاديش ناكلوها في نفس النهار، غادي نرجعها للثلاجه والغد الثاني عاد غادي ناكلوها بالصحة والعافية. هادشي اللي كاين. فهنا كنقول لكم السلام عليكم، لحقاش ما قدرتش نكمل معكم الفيديو ديال النهار كامل، لحقاش الفيديو غيجي فيه ساعة او اكثر، لحقاش شاركت معكم حتى الغدا وحتى العشية، ولكن ما نقدرش نحط كل شيء غيجي طويل. ما بقى لي نقول لكم السلام عليكم ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه.